عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نهضر مع الناس اللي كيحلوا صفحات على الفيسبوك وتلقاو دائما واحد المشكل، واللي هو كيلقاو العلامة الصفراء، اللي هو زعما كأنهم ما كيحترموش الحقوق ولا ما كيحترموش الشروط ديال الفيسبوك، رغم أنه هاد القضية اللي هي حاجة طبيعية. خويا ولا اختي، الا كنتي اول مرة غتحل صفحة على الفيسبوك، حاجة طبيعية انك غادي تلقى هذيك العلامة الصفراء. بطبيعة الحال من بعد واحد الشهر ولا شهر ونص هذيك العلامة الصفراء كتحيد بوحديتها وكتولي علامة خضراء. هادشي كامل غادي نوريه لكم بطبيعة الحال بالحاسوب، دابا غادي نوريكم هادشي كامل. والحاجة الثانية واللي هو الناس كيلقاو محتوى غير اصلي. المحتوى غير اصلي كيجي اخويا في الطريقة باش كترفع الفيديو، انت هي الطريقة باش كترفع الفيديو غير صحيحه. الا كنتي مثلا كتحط الفيديوهات في اليوتيوب وكتحطهم في الفيسبوك، حاجة طبيعية غادي يقول لك محتوى غير اصلي الا سبقتي اليوتيوب ولا téléchargé الفيديو من اليوتيوب وعاد حطيتيه في الفيسبوك. ولكن الا صورتي الفيديو ديالك بالكاميرا ديالك وخليتي الفيديو l'original هو اللي كتحطو مباشرة في الفيسبوك، ما عمر غادي يجيك محتوى غير اصلي، واخا تحطو في اليوتيوب واخا تحطو في الفيسبوك بجوج. نعطيك واحد المثال، مثلا صورتي انت فيديو، هذاك الفيديو شديتيه وهزيتيه وحطيتيه على اليوتيوب هو الاول، ياك تحط الفيديو في اليوتيوب، وانت داك الفيديو انت téléchargé تيه من اليوتيوب وعاودتي حطيتيه في الفيسبوك، هذيك كون متاكد اخويا بانه غادي يجيك محتوى غير اصلي، هذه حاجة طبيعية. ولكن الا هزيتي الفيديو نفسه اللي حطيت، اللي هزيتي من ال PC ديالك ولا من التليفون ديالك وحطيتيه في اليوتيوب، وهذاك الفيديو نفسه حطيتيه في الفيسبوك محتوى غير اصلي، في الفيسبوك ما غاديش يجيك المحتوى غير اصلي، حقاش هو الفيديو ال original اللي مصور نتايا بالكاميرا. هذا هو الغلط اللي كيرتكبوه بزاف ديال الناس، كيمشيو كي télécharger يو الفيديو من اليوتيوب واخا الفيديو ديالك ديال، ولكن غادي يخرج لك محتوى غير اصلي، واخا تحطو في اي منصة واحدة اخرى، سواء في الانستغرام سواء في تيك توك ولا سواء في اي منصة واحدة اخرى، و télécharger يه منها وحطيتيه في الفيسبوك، غادي تلقى محتوى غير اصلي. هذا هو المشكل الكبير اللي كيلقاوه مجموعة ديال الناس. دابا غندوزو لل PC ولا الحاسوب باش نفهمكم داكشي بالطريقة اللي هي سهلة بزاف. الصفحة هذه ها هي باقا جديدة، فيها zéro j'aime، فيها zéro followers، مازال ما حط فيها حتى شي فيديو. كنا صوبنا، تعقلوا كنا كاملين كنا صوبنا هاد la page هادي باش نوريكم كيفاش تحلوا واحد la page فيسبوك غير من ال PC ديالكم بوحديتكم. دابا غادي ندوزو باش نوريكم هاد العلامة الصفراء اللي كتطلع لكم. normalement هاد الصفحة هادي راه عندي قديمة واحد جوج ديال السيمانات، حتى انا في الاول كانت عندي علامة صفراء ودابا ولات لي العلامة خضراء. اذا لاحظوا معايا، غادي نجيو لهنايا هاد ميتا بيزنس هي غادي نبركو عليها بحال هكايا، غادي نجيو لهنا. donc voilà غطلع لنا هاد la page هادي مباشرة بحال هكا. voilà اذا كلشي غتطلع له هاد la page بحال هكذايا. donc غادي نجيو فين غنمشيو؟ حنا غنمشيو مباشرة لل monétisation. هنايا هاد ها هي monétisation، كنبركو عليها بحال هكايا. اذا لاحظوا معايا غادي نجيو غنلقاو la page فيها العلامة خضراء من بعد ما كانت صفراء. اذا هي aucune infraction aux règles de monétisation. وين هاد la page هادي راه دابا تقريبا شي شهر باش مصوبه، دابا تقريبا شهر باش مصوبه هاد la page هادي، او ما حتى الشروط مازال ما محققينش فيها نهائيا. انت لاحظ معايا شو الشروط، ها انت كلهم مازال ما محققينش، حتى فيديو مازال ما حطيتوش، ها هو وفيها العلامة خضراء. اذا لاحظتوا معايا هي aucune infraction aux règles de monétisation. اذا نتوما ما خاصكش تبقى تقرا لكم هاد العلامة الصفراء، ما عندهاش ت déranger كم حتى حاجة، حاجة عادية وطبيعيه. دابا غادي ندوزو نوريكم كيفاش تفاداو المحتوى غير اصلي الى حد كبير. donc من هنا كننزلوا الفيديوهات ديالنا. حنايا ما غاديش نمشيو لليوتيوب مثلا وغادي ن télécharger يو واحد الفيديو وعاد غادي نحطو، لا غادي نجيو غنديرو créer une publication بحال هكايا. لاحظ معايا، وغادي نمشيو لل galerie، ال galerie ديال ال PC ديالنا. ال PC ديالنا غنديرو commencer. انتم لاحظتوا كلشي باقي جديد في هذه الصفحة هذه. غنديرو الغاليري، ما غاديش نمشيو ن télécharger يو الفيديو من اليوتيوب وحده، غادي نجيو للغاليري. هنا غنديرو ajouter une vidéo depuis l'ordinateur، importer depuis l'ordinateur بحال هكايا، وغادي تجي ال download. هادي هي، ها هما هاد les vidéos كلهم ديالي انايا، انا اللي مصوبهم. انا غادي ننزل الفيديو ال original هو هذا، انا مصوبه ديال VN، هادي مصوبه في InShot، هادي مصوبه في VN حتى هو. المهم هاد الفيديو كلهم ديالي. donc من لهنا غادي نهز الفيديو، من لهنا غادي نهزو غندير له هكا وغندير له open بحال هكايا. donc ملي غادي تهز الفيديو من لهنايا ما غادي تلقى حتى شي مشكل نهائيا في محتوى غير اصلي. دائما هذا هو الطريقة باش تهز الفيديو ديالك، ما عمرك ما تهز الفيديو من اليوتيوب وتمشي وتحطو في القناة ديالك مباشرة. اذا فهاد الطريقة باش كتهز الفيديو بحال هكذايا صافي كيولي كي télécharge كيت charger. انا نوريكم، ها نتوما صافي كتحط الفيديو ديالك هنايا وكيبدا يت charger بوحديتو عادي وصافي. الاخر كتقاد ال miniature ديالك، كتقاد التصويره ديالك، وكتقاد داكشي كامل ديالك وكتلوحو بطريقة عادية وما عندك مناش تخاف، لا محتوى غير اصلي لا حتى شي حاجة. اذا الا لاحظتوا معايا، هذه هي الطريقة باش غتحط الفيديو ديالك باش تقدر تتفادى محتوى غير اصلي. وكيف ما وريتكم هذيك الصفحة اللي وريتكم في الاول، هذيك الصفحة راها باقا جديده، ما فيها حتى followers، ما فيها لا like لا حتى شي حاجه، مازال ما حطيت حتى شي فيديو، وبطبيعة الحال فيها علامة خضراء. ولاني دابا راه تقريبا هذه شهر باش صوبت هاد la page. la page فاش صوبتها انا بطبيعة الحال كانت حتى هي فيها في الاول واحد العلامة الصفراء اللي كتطلع لاي واحد فاش كيحل واحد la page اللي هي جديده. اذا وصلنا للنهاية ديال la vidéo، كنتمنى هذا الفيديو كيعجبكم بزاف. بطبيعة الحال الا عجبك الفيديو ما تنساش انك تبارطاجيه مع صحابك باش هما يستافدوا. الا كنتي اخويا ولا اختي اول مرة غتفرج فيها، ما تنساش تضغط على زر like وزر subscribe باش تفعل داك الجرس، باش فوق ما نلوح واحد الفيديو ان شاء الله يوصلك عن طريق notification. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وكنشكركم بزاف على الاشتراكات ديالكم، وبالسلامه عليكم حتى الفيديو واحد اخر ان شاء الله. bye bye عليكم.